السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. النهاردة بإذن الله هنتكلم عن مشكلة كبيرة بتأرق الكثير من أولياء الأمور، وهي مشكلة التأخر الدراسي للأولاد. مفهوم التأخر الدراسي إيه؟ مفهوم التأخر الدراسي هو قلة استيعاب التلميذ بالنسبة لأقرانه، يعني أقرانه بيكونوا أعلى منه في الاستيعاب. طيب الأسباب دي أسبابها إيه؟ في أسباب طبعا مرضية، دي إحنا كمعلمين ملناش يد فيها، دي يجب أن تعالج علاج تقني. لكن هناك أسباب اجتماعية وأسباب نفسية وأسباب بيئية، يعني نقدر إن إحنا إلى حد ما إن إحنا نغير فيها ونجعل الطالب يعني يتقدم يعني إلى حد ما في المادة الدراسية. الأسباب اللي بتخلي الطالب يتأخر دراسيا، أولا قلة ثقته بنفسه، يعني أولاد كتير ما عندهاش ثقة في نفسها. ده بيرجع بقى ممكن يكون في عيب معين جسديا، ممكن يكون مشاكل نفسية أسرية، ممكن يكون البيئة الاجتماعية. في أسباب بقى بتبقى قلة وعي الأسرة بالتعليم، برضو مهمة جدا. يعني كان زمان احنا مدرسين أوائل لسه متخرجين كده، كان يجي ولي الأمر يقول لنا إيه، يعني كسر وانا جبس، يعني هو لفظ طبعا صعب، لكن كان بيقول لنا كده. دلوقتي انا مش عايزاه يتعلم يعني تيجي الام كده او بيجي الاب، انا مش عايزه يتعلم، بس محدش يهينه، محدش يجرحه، محدش يكلمه، محدش طبعا هو المفروض الطالب اصلا لا. المهم الاسباب بقى اللي هي علينا في المدرسه، يعني ممكن الاسباب اللي تخلي الطالب متاخر دراسيا في المدرسه، ممكن الطالب مش حابب الماده العلميه، ممكن الطالب مش حابب المعلم اللي بيدي المادة العلمية، الطالب اتنقل عليه كتير من المدرسين، فطريقة الشرح بتختلف من واحد لآخر، فبيجيله كده يعني حالة وخلاص بيرفض المادة. كمان سوء التوزيع بين الفصول للأولاد برضو بيؤدي إلى قلة التحصيل. طب احنا بنتكلم على الطالب الصغير اللي هو في الصف الأولى. يعني أنا لما بدخل للمدارس وإحنا مع بعض في المدارس كده، بنشوف إن إيه، حوالي 40% من الطلبة فقط هم اللي متجاوبين مع المعلم. طيب بقية الأولاد إيه المشكلة؟ فين المشكلة؟ مفيش عندهم كده نقول الحماسة للتعليم. كمان المعلم ما عادش عنده يعني يعني الحماسة برضو ان هو عايز يدي اقصى ما عنده. يعني كان في زمان روح تنافسية كده، الاولاد ده عايز يطلع الاول، وده بيزعل لو نقص نص درجة، وده بيحاول ان هو يبقى احسن من زميله، وفي روح تنافسية كده. راحت فين الروح التنافسية دي؟ معرفش. طيب احنا بقى انا كمعلم في المراحل الاولى، ازاي ان انا احبب التلميذ في اول حاجة واهم حاجة ان انا اديله ثقة بنفسه. أهم شيء إن التلميذ ياخد ثقة بنفسه. لما ياخد ثقة بنفسه هيقدر إن هو يتجاوب مع المعلم، ويتجاوب مع أقرانه، ويتجاوب مع المادة إلى حد ما. بعد ما بديله ثقة بنفسه، بديله المادة العلمية، مش مهم يكون مسير للمنهج. يعني أنا مثلا طالبة الصف الأول، ما يعني زمايله خلاص ابتدوا يقروا ويكتبوا كلمات كبيرة، لا أنا لو اديته حاجة من دي هيحبط، لأنه مش ماشي معاهم في نفس المسار. فأنا بديله كلمات على قده، بديله وسيلة، بنوع في الوسائل التعليمية سواء رقمية أو غير رقمية، بحيث إن هو يستوعب معايا المادة. بعلمه من خلال اللعب، يعني التلميذ بطبيعته في السن دي عايز يلعب، يعني عايز يلعب، فانا اخلي له التعليم من خلال اللعب. يعني ممكن استعمل الليجو، ممكن استعمل العاب في الكمبيوتر او اللابتوب او غيره، ممكن استعمل الرمل، يعني كنا بنلعب بالرمل والصلصال والكلام ده. المدرس هتكلمه كده يقولك ما عنديش وقت، لا، هي دي شغلتك، هي دي يعني رسالتك،
ان الطالب اللي هو متأخر دراسيا تاخد بإيده يعني على قد ما تقدر انك انت تاخد بإيده وينهض ويلحق موكب زملائه. لأنه لو اتأخر السنة دي والسنة الجاية أهمل من المعلم والسنة اللي بعدها أهمل المعلم، ضاع التلميذ وزودنا الأميين واحد. فاحنا يعني هنبقى نتكلم في المواضيع ديت سلسلة كتير، ازاي ولي الأمر يعني يقدر ان هو يرفع مستوى التلميذ بتاعه، والمدرس كمان ازاي يعني يقدر ان هو يعني يساعد في تحصيل التلاميذ المواد بتاعته، لان دي رسالتنا ودي اللي هنتحاسب عليها يوم القيامة والله.